Allah ya Rabbi Allah. Donc, on a lancé l'enregistrement. نديروا هاد الحاجه زوينه نساليو سير هاد لابارتي هادي ها البال اللي تحلات. Alors, donc mademoiselle, monsieur, alors pour synthétiser et obtenir le droit de poursuivre, quelques exemples pour synthétiser, d'accord? Synthétiser une synthèse voit l'analyse bien sûr mademoiselle et monsieur. عندنا هاد لا بارتي هادي كنا شفناها فين بلاصه كنا شفناها في البروميير اني في الموديول نتاع ليتود دو مارشي اللي كتهضر على لا بارتي لا جيستيون ريلاسيون كليون اللي كتهضر على لا كومونيكاسيون بسيكولوجيك اللي فيها البيراميد دو ماسلو فيها البيراميد دو ماسلو لي بوزوان اللي فيها لابروش نتاع السونكاس شفنا حتى السونكاس شفنا في الدوزيام اني شمعنا هي واحد لا ميثود نتاع السيكوريتي نتاع لورغوي نتاع l'argent et ainsi de suite la morphologie et la psychologie la morphopsychologie كتسمى عندنا لا ميثود نتاع لا morphopsychologie شنو هي لا morphopsychologie لا مورفو جايه من لا مورفولوجي ولا مورفولوجي مثلا تنقولوا لا مورفولوجي ايمان البنيه الجسديه ديال الانسان تنقولوا لا مورفولوجي جيوغرافيك البنيه الجغرافيه داكور او نيفو نتاع التلال الهضاب اي انسي دو سويت عندنا بسيكولوجيك عندنا لا مورفو بسيكولوجيك كنقصدوا بها يعني داك الشيء اللي تيكون عندنا في الداخل ديال الانسان في ليطا انترن يعني في الدماغ ديال الانسان كيبان عليه فين بلاصه كيبان عليه في الجسد نتاعو يعني كيبان عليه معبر كيولي فيزويل عن طريق اش ان كيلكان اللي هو مديرونجي اوكي دونك كيدير دي سين ديرونجي ان كيلكان ما عجبوش الحال كيدير دي سين ما عجبوش الحال واش هو قاصد يديرهم نو مي كيداروا بطريقه اللي هي انكونسيونت هادو سي ديفيسيل باننا نعاودو نشرحهم بوركوا باسكو يعني سي جوست ان بيتي رابيل بقات عندنا هنايا لا بي ان ال اللي هي لا بروغراماسيون لورون لينغويستيك la programmation neuro-linguistique اللي هي بالعربيه البرمجه اللغويه العصبيه وعندنا مجموعه نتاع الكتب اللي كيهضروا على هذا لا بي ان ال معروفه بالاختصار لا بي ان ال داكا باغي تعرفوا عليها بلوس دانفورماسيون كينقلب على لا بي ان ال وكاين كتب بالعربيه سورتو داك ابراهيم الفقي كيهضر على هاد لا بروغراماسيون لورو لينغويستيك فهاد لا بروغراماسيون لورو لينغويستيك مادموزيل مسيو باش اننا غادي نعاودو نشرحوها انوفو سي كو شوز اللي هو يطول يلا دابا بدينا مع البروميير اني ان شاء الله فهاد لا سمين غنبداو معاهم مي هو ان سيستيم اللي كيهضروا بزاف على لا بسيكولوجي كيهضروا بزاف على لا بيرسوناليتي كيهضروا بزاف على لي رياكسيون كونسيونت وانكونسيونت على ردود الافعال اللي كتكون عن طريق الوعي ولا لا وعي ديال الانسان بطبيعه الحال دونك هذا هو الهدف باش دخلنا عندنا هنايا البيراميد ماسلو بطبيعه الحال اللي فيه الاحتياجات الاوليه ديال الانسان دونك عندنا لي بوزوان فيزيولوجيك او لي بوزوان بريمير الاحتياجات الاوليه من الاكل من الملبس عندنا البوزوان ديال لا سيكوريتي عندنا فيها مجموعه تاع دي بوزوان جو بونس راكم شفتوا ما شفتوش في سوفت سكيلز نو ما درتوش على البوزوان دي ماسلو درتو على البوزوان دي ماسلو دونك ديجا في عندنا l'argumentation mademoiselle monsieur هي واحد المرحله اللي كتجي من بعد هاد المراحل كاملين اللي اننا شفناهم بطبيعه الحال والارغيمونطاسيون اشنو هي دونك اون فا ارغيمونتي لو كليون عن طريق مجموعه نتاع دي ميثود هاد الميثود هذه اللي هي اون فا لارغيمونتي بور كيل ريزون دونك Donc, on va argumenter le client, bien sûr, parce qu'on va essayer de vendre un produit ou un service. Ou les arguments, qui est les arguments. Les arguments, راكم عقلتوا بحال شرحنا قلنا عندنا argument. من l'argument كيقولوا عندنا l'argumentation وكنديروا منهم l'argumentaire de vente يعني الحجج باش اننا نبيعوا اللي كتكون عباره عن دي كاركتيرستيك او لا عند
ديزافونتاج، اما مميزات او لا امتيازات اللي ممكن الكليون انه يربح من داك البرودوي ولا السيرفيس. بطبيعه الحال كنطبقوا الميثود نتاع الكاب ولا نتاع عايده بطبيعه الحال اللي شفناها بليزيور فوا. argumenter de façon اللي هي efficace. argumenter de façon efficace عن طريق اش؟ باش اننا اون فا ارغيمونتي ولا فوالا ارغيمونتي بواحد الطريقه اللي هي فعاله. شنو خاصنا نديرو؟ اون فا فالوريزي لي بوزوان ديال الكليون، نعرفوا شكون هما لي بوزوان ديال الكليون نتاعنا، نحددوهم ونعرفوهم بطبيعه الحال ونعطيهم اون فالور. نعطيهم ماشي نحددهم، نعطيهم اون فالور. سا في دير كوا؟ بان الكليون il سوفر من كيلكو شوز حتى انت انك كتسوفري من داكشي اللي كيسوفري هو، يعني ماشي بالدرجه انك كتعاني بحالو ولكن نتايا متضامن معاه. كاكزومبل عندنا سيليكسيوني لي زارغيمون، نعرف الحاجه اللي ناقصه الكليون البوزوان تاعو وجو في سيليكسيوني لي زارغيمون اللي كتماشى مع لو بوزوان. عن طريق اش؟ عن طريق بيرسوناليزي لارغيمونتير. دونك مثلا كل واحد فيكم مثلا كلكم بغيتو بيسي، ولكن كل واحد فيكم عنده واحد لو بوزوان غيين تاع داك لو بيسي. دونك انا بحال غادي نشرح لك لو بيسي اللي باش تشري من عندي، نعطيك لي كاركتيرستيك نتاعو ولا لي زافونتاج او لا نحاول جو تارغيمونتي نعطيك حجج، يعني غنستغل داك البوزوان تاعك البيسي وغنحاول نعطيك عليه دي زارغيمونتير. شنو كتسمى عندنا هذه؟ كتسمى سي بيرسوناليزي، يعني انت ولو بروبليم كنحاول نلقى لك لا سوليوشن. كونترولي بمعنى انك كتقول شنو كتسين رده الفعل ديال الاخر باش الهدف اما تكمل في داك الشيء او لا تبدل حاجه اخرى. غوفورمولي لي زافونتاج اكسبتي، اي حاجه قبلها الانسان داك لو كليون اللي قدام بحال كتهضر معاه اي حاجه قبلها بطبيعه الحال دونك تو فا لا غوفورمولي. بمعنى هذه كاينه عندنا في كاينه كتسمى عندنا تريتمون تاع لي زوبجيكسيون الامريكان. اشنو تيقول لك؟ عندك في لي زوبجيكسيون الا غنشوفهم من بعد ان شاء الله. تيقول لك اودي في لي زوبجيكسيون كاين جوج ديال الطرق باش اننا نفكوا داك لي زوبجيكسيون. الحاله الاولى هو اننا كنخليو الكليون حتى كيدير لي زوبجيكسيون كلهم عاد كنجاوبوا على لي زوبجيكسيون في خطره. وكاين واحد اخر تيقول لك اودي لي زوبجيكسيون اين فوا الكليون غيعترض على واحد الحاجه غتحاول تقنعو قبل تقتنع بها. كتذكروا بان واش فاهمين هذاك الشيء، تيقول لكم فاهمين دوز لحاجه ثانيه دير عليها اوبجيكسيون. كاين كتحاول تحل اوبجيكسيون با اوبجيكسيون في نفس اللحظه بيان سور. دونك اين فوا كتحل داك لوبجيكسيون كدير لا ريفورمولاسيون، يعني كتعاود تذكر داك الشيء اللي وقع. اتر انتوزياست اي بوزيتيف، احنا شفنا قبيله قلنا بوزيتيف داكور وقلنا تكون انتوزياست اللي هو تكون متفائل، بمعنى ان لين فوا كيجي كيدخل عندك الكليون كتقول في بالك بان هذه سي اون افير سي بون راه غادي نبيع لهذا لو كليون هذا بيان سور. كروار دون سون برودوي، كتعتقد بان tu vas croire، خاصك تعتقد بان البرودوي نتاعك هو سي ان برودوي اللي فيه دي زافونتاج من عند لو كليون اللي غادي يشري من عندك. عندنا هاد لابارتي نتاع لي زوبجيكسيون مادموزيل مسيو قلنا ديجا في يلا الحصص جوج لا ثلاث الحصص اللي دازو داكور. قلنا كاين عندنا لي زوبجيكسيون، كاين عندنا بليزيور تيب ديال لي زوبجيكسيون. كاين عندنا اوبجيكسيون اللي هي سانسير، اوبجيكسيون اللي هي فوندي، اوبجيكسيون على لو بري، اوبجيكسيون على اكس ولا ايكغيك داكور. دونك مي باش اون فا تريتي واحد لوبجيكسيون نفكوا واحد لوبجيكسيون اول حاجه خصنا اون فا ليدونتيفي الكليون رفض واحد الحاجه خصنا نعرفوا على شنو رفض اكزاكتومون. الكليون il veut pas acheter شنو هو لو بروبليم. دونك نعرفوا داك لوبجيكسيون وداك لوبجيكسيون تاعو ما نقولوليش ما نحقوش يقول نو لو كليون الا لو دروا دو فير داك لوبجيكسيون. حنا خصنا اننا نتقبلوا داك لوبجيكسيون نتاعو بيان سور ونقولوا ليه لدرجه اننا نقولوا ليه الا غيزون عنده الصح في داك الشيء اللي قال. ابخي شيرشي ا كومبروندر من بعد ما عرفتي لوبجيكسيون وتقبلتيها تحاول انك تفهم سي كوا كومون كيفاش علاش باش الاخر تسهل عليك انك تشوفا لا تريتي دون فاصون اللي هي سامبل. تريتي جي من المو تريتمون هي سي كنقولوا تريتمون تاع الدواء داكور. نو تريتي هي انك انت كتعالج المشكل باسكو لوبجيكسيون ما يمكنش يكون عندنا كلشي الامور واضحه ما كنديروش ما كنتقدوش ولا كنعارضوا باش نعارضوا. نو انا الكليون كيعارض باسكو عنده واحد لا غيزون. دونك انت داك لا غيزون داك السبب اللي خلى انه هو يعترض غتلقى ليه حل للمشكل نتاعو. مع العلم ان في لي زوبجيكسيون كاين عندنا لي زوبجيكسيون نو سانسير
الكليون كيرفض غير هكاك باغي يتفك منك باغي يمشي بحالاتو. عندنا لي زوبجيكسيون سانسير مي نو فوندي، الكليون هو كيعترض عنده دي ريزون تاعو ولكن داك لي ريزون اللي هي غير مقنعه. مثلا غادي تجي تقول لي هذا البرودوي هذا انا بغيتو خضر، هذا البرودوي راه كيخرج ابيض، انا بغيتو خضر. دونك الكليون راه عاجبو البرودوي ولكن ما باغيش يشري منك. بوركوا؟ باسكو هو باغي، راه من حقه يبغي داكوغ، ولكن الي نو فوندي يعني ما مبنيش على شي حاجه اللي هي لوجيك. كي عندنا دي زوبجيكسيون اللي هما سانسير اي فوندي يعني معقولين داكوغ ومبنيين على شي حاجه اللي هي لوجيك بطبيعه الحال. واخر حاجه واللي هي اصعب حاجه واهم حاجه اللي هي شنو اللي هي سي لوبجيكسيون نتاع لو بري ديال البرودوي ولا السيرفيس اللي غيشري من عندك لو كليون. اوكي maintenant عندنا من بعد l'argumentation ça va venir l'étape نتاع لا conclusion بطبيعه الحال. حنايا كنا هاد لا بارتي ديال لا كونكلوزيون اللي هي فاش اللي درنا في هذا الموديول هذا بلو سبيسيالمون اللي درنا في هذا الموديول هذا. غتقول لي استاذ فينا بلاصه كاينه، غادي نرجع للاول تاع الموديول وغنقول لكم فينا بلاصه هضرنا عليها بطبيعه الحال. دونك فينا بلاصه alors suivi ainsi de suite. Donc, début de le module, d'accord? Donc, comment on va argumenter notre prix. Donc, l'argumentation, tout à l'heure. Maintenant, les objections. Donc, en mode les objections, quels sont les types d'objections? Voilà, donc les objections réelles, non réelles, fondées, non fondées, objections de prétexte. Donc, le module, bien sûr. Les signaux d'achat, signal d'achat, d'accord? Aussi, on a fait le module conclusion. Donc voilà, appliquer les techniques de conclusion. Donc cette conclusion هي فاش بدينا قلنا لكم بان راه قبل منا كاينين عندنا دي زيتاب دو لا فونت، عندنا مراحل تاع البيع اللي كيكون قبل منا اللي هضرنا عليها توتالور. اي المرحله فاش بدينا في هذا الموديول اللي هي لا كونكلوزيون، كيفاش اننا اون فا كونكلور واحد لا فونت نتاعنا بطبيعه الحال اللي غتختتم بيان سور بواحد الكونترا، نسنيو واحد الكونترا مع الكليون ولا نعطيو اون فاكتور لا فاكتوراسيون دير مع اون فاكتور. في الاخر بيان سور عاد نوصلوا للمرحله نتاع لا فيديليزاسيون انسي دو سويت. دونك هاد يعني هاد لا بارتي الاخرى اللي غنشوفوا دابا دونك راه هي اللي بدينا شفنا في هذا الموديول بزاف وبزاف. دونك لا كونكلوزيون هي خاتمه غتختم مع لو كليون بطبيعه الحال. دونك لو بون مومون بور كونكلور روبيري لي سينيو ديال لاجا. احسن مرحله باش انك انت تختم البيع العمليه تاع البيع والشراء وانك بحال تحدد لي سينيال داشا. سينيال هو الجمع تاع سينيو، باردون العكس سينيو الجمع تاع سينيال، يعني سينيال هي بحال رمز، داكا رمز يعني كيبين الكليون بلا الي انتريسي باش يشري. لو بروسيس اللي كنتبعو اشنو هو؟ غوفورمولي لي برينسيپ افونتاج اكسبتي. دونك انا سي بون الكليون قبل، دونك اليوم دونك كتقول لي هذه راه كاينه عندك هذه وكاينه عندك هذه، كتعدد ليه ولا كتعاود دير ليه اعاده الصياغه نتاع لي زافونتاج اللي الكليون قبلهم اي فير اكيزيسي شاك افونتاج، خص الكليون ياكد لك ولا افونتاج قلتي ليه. كونكلور لا كونكلوزيون كتكون اما ديريكت او لا التيرناتيف ولا امبليسيت. يلاه شفناها دابا في طابلو اللي وصلنا تماك، اما كتكون ديريكت كتقول لي سي بون سالينا دونك نوصلوا نجمع لك البرودوي نتاعك اولا ندير لك لومبالاج اولا نريزيرفي لك اولا نكونفيرمي، كتكون ديريكت. التيرناتيف ولا امبليسيت كتكون اما بالطريقه اللي هي مختلفه. امبليسيت كتقول لي ودي الا بغيت تمشي تفكر عاد من بعد غادي تجيني. تونتي اون فونت اديسيونيل او كومبليمونتير. كليون شرا ياك محسن شرا كيلكو شوز، اش كتحاول دير نتايا؟ تو فا طونتي. شنو هي طونتي؟ طونتي هي ايسيي، كتحاول تبيع اون فونت اللي هي اديسيونيل. اديسيونيل اللي هي زايده، كما قلنا قبيله كتشري بورطابل وتقدر تشري معاه الانكاسابل نتاعو وتشري، دونك كتسمى هذوك دي فونت اللي هي اديسيونيل ولا كومبليمونتير. سي اوبورتون، سي اوبورتون سا فو سي هي اداه الشرط، اذا كانت لي فرصه باش انك دير سينو تسد فمك والله يعاون. ابخي فيغ اجير لو كليون، خلي الكليون بانه هو شنو خاصو يدير؟ خاصو il va signer le BDC. le BDC هو سي لو بون دو كوموند، غادي يدير البون دو كوموند وحنا شفنا كومون سا مارش البون دو كوموند. غنوصلوا للمرحله الاخيره اللي هي البريز دو كونجي. المراحل اللي شفنا شكون شفنا اول مرحله هي اش هي؟ سي لا بريز
de contact. وكاين عندنا 4 المراحل. كاين prise de contact, prise en charge, assurer la continuation et prise de congé. prise de contact كتكون في الاول المرحله الاولى الاستقبال لاكوي انسي دو سويت. من بعد منا كتجي كتكلف بالكليون شنو حب الخاطر شنو بغيتي تعطي لي برودوي تعطي لي سيرفيس وتشرح ليه وتزيد تشرح لي اكثر. المرحله الاخرى اللي هي سي لا بريز دو كونجي. ماشي تشد الكونجي نتاعك هكا قلت لكم المره اللي فاتت مي اللحظه بانك كتقول لك اليوم ميرسي بوكو كنشكرك على حساب الثقه اللي درتي فينا على حساب الوقت اللي عطيتينا كنشكرك او ريفوار على بروشين فوا. دونك هذه المرحله كتسمى لا بريز دو كونجي. واش شفناها في واحد لو طابلو قلنا اون كا دو فونت ولا اون كا دو نو فونت. شرا عندك الكليون tu vas rester souriant تبقى ضحك تبقى نشط غتبيع ليه غيمشي بحالته الله يعاون الله يعاون. الكليون ما بعتيش ليه بقى ضحك وابتسم وقول لي الله يعاون ودير معاه رونديفو بور لا بروشين فوا. هكا شفناها لا ديرنيير فوا نعاودو ناكدوها دابا. دونك اون كا دو فونت غاسوري فيليسيتي ريميرسي الكليون كنشكرك كنطمئنوك اعانك الله ميرسي بوكو. برودر كونجي اللي هي او ريفوار وصل حدا الباب او لا هز معاه او لا الطريقه اللي كتختار على حسب داكشي اللي كتبيع نتايا. بريفوار دو بروندر دي نوفيل باش تسالي معاه فوالا الكارت فيزيت نتاعي نتاعك بون فوالا احتاجتي شي حاجه قيد عندك النيميرو التليفون هكا كنت قلت لكم عاد من بعد نعطيه لا كارت فيزيت نتاعك. هذا في الحاله نتاع البيع. في الحاله نتاع النوفونت شنو كنديروا غيستي سوريون اي روميرسي بقى مبتسم وبقى ضحك ما تقلقش. بوركوا تقلق الدخل نتاعك تقلق من حقك. الكليون شنو خاصو يعرف خاصو يحس بانك نتايا tu n'as pas dérangé bien sûr. وهذه كتوقع لينا كتمشي لواحد المحل كتقول ليه لا سمح لي شكرا ما بغيتش تقول خليتيني حتى نبهد لنا المحل اولا تبرزت كاع كامل في الاخر شكرا باش دير لي شكرا. دونك سي كيلكو شوز اللي هو نورمالمون في الكوميرس اللي ما خصناش نديروه. بوركوا باسكو انا جيت لارجون انت عندك السلعه ما بغيتيش بحال هكاك سد المحل تاعك وسير. Mais tu dois accepter le client انه يدخل يبرزطك و il va pas acheter c'est quelque chose qui est tout à fait normal. Tu dois rester souriant et tu vas le remercier. Au revoir الله يعاونك. prévoir une prochaine visite. دونك المره الجايه ان شاء الله غادي تجي غنلقاو حل ان شاء الله اولا غتلقى سلعه جديده اولا غتلقى سلعه جديده اولا غنديروا بروموسيون اولا بيان سور غادي نلقاو شي اونطونت شي اكور شي تليفون بيناتنا ضروري انك بحال اللي كتعرض عليه اون بروشين فوا. دونك هذه كتسمى لا بريز دو كونجي. Et après, le suivi après-vente. Le suivi après-vente اللي هو بطبيعة الحال اللي شفناه في هذا الموديول هذا اللي كنا ندير لكم قلنا نديروا حنا السويفي اللي هو سميناه السويفي كوميرسيال. هنا سويفي ابري-فونت اللي هي كنديروها سي ساف. حنا شفناها ديجا في هذا الموديول وشفناها في الموديول الاخر. في هذا الموديول شفناها اسيستونس ابري-فونت AAV او لا ساف بيان سور وراه مازال كتبها في لو موديول. ساف ديال كوا دونك خدمه ما بعد البيع. كومون لوبجيكتيف نتاعها شنو هي اسيغي اي فيناليزي لا فونت. سا ديبون واش مثلا الا شريتي جو سي با كوا ان بي سي بحال شريتي اون ماشين كبيره اولا شريتي لا ماشين الافي بحال مثلا الا شريتي نتايا واحد البي دافيون بحال شريتي ان فورفي سي با د لا ميم شوز داكور كاين اختلاف. مي دابا ان اكزومبل ديرنييرمون جي اشتي واحد البي ديال لافيون صيفطات ليا البي دافيون دايرين سيستيم كيصيفطو ديريكتومون عندك في الايميل نتاعك اولا في الواتساب داكور كيتوصلك البي نتاعك الكترونيك. من بعد بحال كتقرب باش توصل الطياره تقرب مثلا الطياره غديماري مع 8 وما تيقول لك 6 تكون في المطار بحال كتوصل ل 4 د العشيه كيصيفط لك ميساج كيقول لك كنذكروك بانه راه ما بقى لك والو ان شاء الله وطير الطياره خصك تمشي للمطار. كيوصل عاوتاني 6 تيقول لك دونك دابا هذه اخر مده باش انك تكون في المطار. من بعد غتوصل الطياره من بعد 3 4 السوايع تيقول لك نتمناو لك رحله اللي هي سعيده ونتمناو لك انك تكون وصلت مزيان. شنو كيخسر لك واتساب والو سي غراتوي داكور. ميش كتسمى هذه كتسمى سي سيرفيس ابري فون. داك العلاقه انت كتقول هاد الناس كيفكروا فيها تبارك الله عليهم هما راه كيفكروا فيك ما حتى شي حاجه والو ما كاينش شي واحد يقول لك حقا صيفط الرضا قطع معايا بيان صيفط ليه رضا كنشكرك محسن ولا نو اش كيديروا هما انت بحال كتريزيرفي البي كتدخل لي هما كيدخلوا لي دوني نتاعك كيطلب منك غير الايميل والتليفون عندهم هما كتسموا عندنا دي لوجيسيال روبو دي لوجيسيال اللي هما ديريكتومون انت كيوصلك ميساج كتقول هاد الناس كيفكروا فيا هما هو راه لو سيستيم اللي وصلاتو لا كوموند خاصو يصيفط لك ان ميساج. اي من هنا كتعني انك تقدر انك تشوف اتر فيديليزي واحد لاجونس دو فواياج كدير معاك بحال هكا على الاقل كطمئنك وصل الميساج الطياره كانت داخله يلا قبل خرجات
مازال ما وصلت لكازا، وصلك ميساج كيقول لك ودي الطياره دابا راه فوق الاجواء تاع المدينه الفلانيه، راه ما بقى لها والو تهبط. تقول لي ميرسي بوكو، سو في دير راه il pense à vous بواحد الطريقه اللي هي كبيره بزاف وبزاف. وي السلام عليكم. اوكي اي مينوت. ما عارفين شنو هو الفرق بين الرابور وبين الفرق. Mais bon, alors en pratique, tenir ses engagements, organiser le SAV, analyser l'entretien, mettre à jour l'information commerciale, traiter les questions de réclamation, mettre en œuvre une politique de fidélisation. Donc en pratique, هذا السيرفيس ابري فونت لوبجيكتيف نتاعو هما هادو. كيفاش كنديروا حنايا باش اش اون فا لو براتيكي، غنطبقوه في ارض الواقع عن طريق اش تونيغ سي زونغاجمون. التزمتي بشي حاجه، شنو خاصك دير؟ خاصك انك يعني وعدتي لك اليوم شي حاجه خاصك تلتزم. اورغانيزي لو ساف لو سيرفيس ابري فونت لو سويفي ديال الريغلومون. دونك انك دير واحد لا بوليتيك، واحد السياسه ديال الاشخاص اللي غيتبعوا داك الخدمه. وقلتها لكم البارح ولا اول البارح داك لا ديرنيير سيونس، قلت لكم بان واحد الكلينيك كان خدام ودار واحد السكرتير مكلفه غير بلا كونتابيليتي، او لا واحد المواعن اللي كان خدام وكبر المشروع نتاعو جاب واحد الشخص خدامه في لا كونتابيليتي نتاعه. دونك داك الشخص اللي شنو الدور نتاعو انه il va organiser le service après vente. واهم حاجه شنو هو؟ سي لو سويفي ديال لو ريغلومون. شنو لو ريغلومون؟ ماشي القانون. الريغلومون هو الخلاص ديال لا فاكتور نتاعك، تخلص لا فاكتور نتاعك. اناليزي لونتروتيان، دير واحد لاناليز ديال لونتروتيان نتاعك بيان سور عند سميتو نتاعك. دونك جي دي اناليزي لونتروتيان. انت درتي لونتروتيان مع لو كليون، في الاخر غادي دير واحد لوطو ايفالواسيون. بعتي غتقول انا شنو هي الطريقه اللي درت باش بعت، حاول نعاود نطبقها مع واحد اخر. ما بعتش غنقول انا شنو هو السبب اللي ما خلانيش نبيع، غنحاول نتذكر داك الشيء اللي دار لي زيتاب كاملين ونقول هذا السبب ما خلانيش نبيع. لا بروشين فوا غيجي ان اوتر كليون ما غاديش ندير بحال هكا. شنو كتسمى هذه؟ كتسمى اوتو ايفالواسيون. انت كدير واحد التقييم اللي عندك نتايا، واش داكشي اللي قلتي ولا الطريقه اللي تعاملتي مزيانه ولا اللي با بيان. ميتر ا جور لي زانفورماسيون كوميرسيال اللي هي ان فوا كنبيعوا مع الكليون، حنا قلنا شنو كنديروا لو تريتمون تاع لي دوني، الباز دو دوني كندخلوا لي زانفورماسيون ديال لو كليون. تريتي لي كيسيون اي لي ريكلاماسيون، اي كيسيون كيما كان النوع نتاعها خاصك انك تجاوب عليها. اي لي ريكلاماسيون الى الكليون كان عنده ان بروبليم. علاش كنهضروا حنا؟ كنهضروا على سيرفيس après vente. Service après vente bien sûr اللي ممكن تكون عندنا ريكلاماسيون. والسيرفيس après vente مادموزيل مسيو راه ماشي كتشري اللي عندي بيسي كيكون امد الحياه. دونك كنعطيك واحد المده، سيمانه، 10 ايام، شهر، 3 شهور، 5 شهور، داكور. يعني كنعطيك بحال الشكل نتاع لا غارونتي. عرفتو الضمانه غارونتي هي اللي هي كتجي عن طريق السيرفيس ابري فونت. عندنا ميتر اون اوفر ان بوليتيك دو فيديليزاسيون. ميتر اون اوفر ان بوليتيك دو فيديليزاسيون راه هي اللي كنا هضرنا عليها اخر حاجه تقريبا هضرنا عليها افون. دونك فوالا. Donc là, la fidélisation, moyen de fidélisation, le chapitre kamel qui est là, comment fidéliser, voilà, fidéliser le client, la fidélité et ainsi de suite. Donc ce sont des éléments, les derniers juge de avant, bien sûr. Alors, mettre en œuvre une politique de fidélisation, comme j'ai dit, dernièrement. Une fois le produit déterminé pour l'atelier, il faudra appliquer les techniques et ainsi de suite. هنايا هو عندنا واحد لاتولي نورمالمون، واحد لاتولي يعني واحد بحال ان جو دو رول، داكور. فهاد لو جو دو رول هذا نورمالمون كنطلب منا اننا نحددوا واحد لو برودوي، وداك لو برودوي غادي نطبقوا عليه دي تكنيك اللي هي غتكون عندنا هنايا. يعني هذا الريزومي كامل اللي شفنا عندنا هنايا ها الخلاصه نتاعو في اش في اسطور اللي هي يعني بسيطه
كان عندنا اننا ناخذوا ونديروا واحد لو جو دو رول، وكل واحد فيكم يحدد واحد البرودوي نتاعو، وواحد غيكون ان كوميرسيال، الاخر غيكون ان كليون اللي غادي يشري، وانت مطلوب منك انك tu vas argumenter le prix نتاعك. D'accord? Tu vas traiter les objections, tu vas obtenir l'acceptation du client, valider la vente et concrétiser le contrat avec le client, confirmer la réservation et comptabiliser la facture. Il y a la facture, faire la relance et l'encaissement et fidéliser les clients. Donc, هادو هما les titres كاملين تقريبا اللي شفنا في هذا الموديول هذا تقريبا من الاول حتى لعند اخر حاجه بطبيعه الحال. نورمالمون كان عندنا نديروها في ان اتوليي مي الظروف لا تسمح بذلك، دونك نكتفي بهذا القدر ان شاء الله. Donc voilà, mademoiselle, monsieur, notre module وصلنا ليه اخر حاجه فيه في هذه اللحظه هذه. D'accord? Est-ce qu'il y a des questions s'il vous plaît, mademoiselle, monsieur? واش كاين شي سؤال، شي حاجه ما واضحاش، شي حاجه ما مفهوماش، شي حاجه خصها تفهم، شي حاجه خصنا نشرحوها؟ مسعود؟ نعس. مسعود؟ ورده؟ حمزه؟ كلشي مفهوم.